واقتفى واستنى بسنتهم واهتدى وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، إليك وإلا لا تسير ركابنا، ومنك وإلا فالمؤمل خائب، وفيك وإلا فالغرام مضيع، وعنك وإلا فالمحدث يكذب. ما أجمل اللقاء حين يكون لله، وما أطيبه وما أروعه حين يكون على مائدة القرآن ومع أهل القرآن وفي رياض العلم. وإذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. اللقاء حين يكون لله خالصا لوجهه سبحانه، لا لدنيا فانية ولا لمصلحة زائلة، فإنه يدخل السرور في القلب. وإنني في هذه اللحظات ومنذ وصلت إلى هذه البلاد الطيبة المباركة وأنا في غاية الفرح والسرور منذ استقبلني إخواني الكرام الفضلاء، وقلبي يرقص طربا وينتشي فرحا. كيف لا؟ وقد بالغوا في الاستقبال، وقد بالغوا في حسن الاستقبال والضيافة ما شاء الله، بما لا يليق بالعبد الضعيف الفقير. الله. ومن حسن ضيافتهم وجميل أدبهم وكريم معشرهم وطيب تعاملهم أنني شعرت أنني المضيف وأنتم الضيوف. الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. ولذلك وترجمة لهذه المشاعر فإنني أرحب بكم الآن ما شاء الله، بدل أن ترحبوا بي. الله الله الله. فأقول أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية مني تزف إليكم. ما شاء الله. أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، أحبابنا ما أجمل الدنيا بكم. لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. أيها الكرام، يا حفظة كتاب الله ويا طلاب العلم الشرعي، يا من نذرتم أوقاتكم من أجل كتاب الله عز وجل، وأنعم وأكرم به من هدف يسعى إليه وغاية يرغب فيها. فما أعظم الأوقات حين تفنى وتستثمر في كتاب الله. إنها والله ليست بضائعة بل باقية عند الله عز وجل. لن نطيل عليكم، فقد أجاد الإخوة وأفاضوا وأبدعوا وأقنبوا وأسهبوا بما فيه الكفاية، ويكفي أن نشير إلى أمور يسيرة لعل الله عز وجل أن ينفع بها. لا إله إلا الله. أضعت وزت عليه. جزاكم الله. أيها الأحبة الكرام، وما كان لي والله أن أتقدم وأتحدث بين أيدي هؤلاء العلماء الأجلاء والفضلاء الكرام، ولكنه
أمر أجبرت عليه ودعيت إليه، ويجوز للأقل شأنا أن يتحدث بين يدي الكبير، فقد كان الصحب الكرام يتحدثون بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يأذن لهم ويستمع لحديثهم ويتبسط معهم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يتخول أصحابه بالموعظة، كان يعظهم تارة وأخرى حتى لا يسأموا وحتى لا يملوا. وربنا عز وجل يقول: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. لا يستغني أحد منا عن التذكرة مهما بلغ شأنه ومهما علا مقامه ومهما ارتفع إيمانه، فلا بد وأن يذكر بين الفينة والأخرى. فقد كان صحابة النبي صلى الله عليه وسلم يقولون: تعال بنا نؤمن ساعة. يقول بعضهم لبعض: تعال بنا نؤمن ساعة، يعني نتدارس العلم ونتدارس كتاب الله عز وجل ونذكر الله حتى يرتفع إيماننا. الأمر الأول الذي أحب أن أذكر نفسي وإياكم به أيها الأحبة في الله هو العناية بالنية. العناية بالنية. الأعمال كلها أيها الأحبة مدار قبولها على أمرين. ما هما؟ من يعرف؟ حتى تقبل الأعمال لا بد أن يتوفر فيها شرطان. ما هما؟ الإخلاص والثاني أن يكون العمل موافقا، أليس كذلك؟ أن يكون العمل موافقا. وجاء الدليل على هذين الشرطين في آخر سورة الكهف في قوله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. هذا الشرط الأول، يعني موافقا للكتاب والسنة، فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وهذا هو الشرط الثاني. فإذا اختل شرط من هذين الشرطين فلا عبرة بالعمل، يرده الله على صاحبه ولا ينفعه، نسأل الله العافية. النية أيها الأحبة في الله، وراعي الإنسان النية التي في قلبه، كما قال صلى الله عليه وسلم في حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. سل نفسك كل يوم في صباح كل يوم: لماذا جئت إلى هذا المكان؟ لماذا أصرف وقتي وجهدي وتعبي وأترك أهلي وبيتي؟ من أجل ماذا؟ هل من أجل أن أحفظ فيقال حافظ؟ هل من أجل أن أقرأ فيقال قارئ؟ أم من أجل الله؟ من أجل أن أحفظ كتاب الله عز وجل فأتدبره فأفهمه فأعمل به فأعلمه. هذا هو الهدف الأسمى والغاية العظمى من حفظ كتاب الله عز وجل. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رتب الخيرية وجعلها للمعلم وللمتعلم. وأعلى الله عز وجل شأن المتقن لكتابه حتى يحث الناس على إتقان كتابه، فقال صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. جعلنا الله معهم. ولم ينسى النبي صلى الله عليه وسلم من رحمته أن يذكر أولئك الذين يعانون ويجدون مشقة في تعلم كتاب الله عز وجل، فقال: والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه. ما معنى يتتعتع؟ يا من تذكرون العربية. نعم يعني يتتعتع يعني يخرج
يخرج الحروف بمشقة وبصعوبة ويتتعتع فيه، ولذلك فسرها بعدها فقال وهو عليه شاق يجد فيه مشقة. ما نصيبه؟ قال له أجران. يقول أهل العلم أجر القراءة وأجر المشقة والتعب. الله انظروا إلى رحمة هذا الدين. ما شاء الله. فإذا أيها الأحبة نراجع نياتنا باستمرار ونصحح النية، حتى لو دخل عليها ما يفسدها فإنني أبادر إلى تصحيحها. والعلماء يقولون إذا كان العمل من أساسه لغير وجه الله فإنه يرد ولا يقبل. أما إذا كان في أصله لله ودخلت عليه شاهبة فإنه ينقص من أجله بقدر ما دخل عليه من رياء أو سمعة. دائما يجدد الإنسان نيته ويصحح. الأمر الثاني أيها الأحبة في الله هو الاستمرار والمثابرة وعدم اليأس. ذكرت آنفا أن أعظم ما تنقضي فيه الأعمار وتفنى فيه الأوقات وتصرف فيه الساعات والليالي والأيام هو تعلم كتاب الله عز وجل، ويتبع ذلك تعلم العلم الشرعي. قول صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم. ويقول صلى الله عليه وسلم إن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. هل تصورتم هذا المعنى؟ أن الملائكة تضع أجنحتها لكم رضا بسبب طلبكم للعلم. وذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن أهل السماوات وأهل الأرضين قال وحتى الحيتان في البحر لا يستغفرون لطالب العلم. ومن خرج يطلب العلم فهو في ذمة الله، يعني في حفظ الله وأمانه حتى يرجع. ويكفي أن الله عز وجل قرن أهل العلم بمن؟ بنفسه وبالملائكة. فقال سبحانه شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. الله ما شاء الله. لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. قال في آية أخرى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. بالعلم أيها الأخ المبارك والابن الحبيب ترتفع درجتك ومنزلتك، تفهم كتاب ربك وتفهم أحكام دينك وتعلم ذلك للناس. وأي شرف أعظم من أن تكون معلما لدين الله عز وجل. استمعنا إلى فضيلة الشيخ وهو يقرأ قول الله تعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. في الآية الأخرى الأمر بالدعوة ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. الأمر الثالث الهام أيها الأحبة في الله أن نحقق الثمرة من هذا العلم، ثمرة حفظ كتاب الله وثمرة تعلم العلم. ما هي هذه الثمرة؟ فقط أن يقال عالم، فقط أن يقال عندي من الأسانيد كذا وكذا ومن الإجازات كذا وكذا ومن الشهادات كذا وكذا. هل هذا هو المقصد الأسمى والغاية العظمى؟ ليس كذلك. الغاية الكبرى التي من أجلها نتعلم كتاب الله ونفهمه ونتعلم العلم الشرعي هو ماذا؟ هو العمل بما تعلمناه، وإلا يكون علمنا حجة علينا. نسأل الله العافية. إذا حفظ المسلم آية من كتاب الله أو تعلم حديثا أو فهم حكما شرعيا ثم لم يعمل به ثم لم يتخلق بأخلاق القرآن فيكون ذلك حجة عليه، وأيضا يكون سببا في الطعن في دين الله عز وجل. عندما يرى من لا يهتم بالقرآن ولا يهتم بالعلم الشرعي
سواء من المسلمين أو من غيرهم، عندما يرى أن أهل القرآن وطلبة العلم لا يتخلقون بأخلاق القرآن، فهل سيقبلون على الإسلام؟ هل سيقبلون على تعلم القرآن؟ لم يقبلوا. سيقولون إذا كانت هذه أخلاق أهل القرآن فلا نريد القرآن، أليس كذلك؟ فبدل أن تكون داعيا إلى كتاب الله عز وجل بأفعالك، تكون والعياذ بالله صارفا للناس عن تعلم كتاب الله، ويا لها من مصيبة. فالحذر الحذر أيها الأحبة في الله من أن نفهم ونحفظ دون أن نعمل أو نطبق. ولذلك ركز الإسلام واهتم اهتماما بالغا بالأخلاق. قال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. لاحظوا، قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال صلى الله عليه وسلم: إن العبد لا يبلغ بحسن خلقه درجة الصائم القائم. تخيل أن تبلغ بحسن خلقه درجة الصائم القائم. وقال: أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه أو حسن خلقه. ولما أثنى الله عز وجل على نبيه صلى الله عليه وسلم لم يثني عليه بكثير عبادة ولا طاعة ولا دعوة، إنما أثنى عليه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. قالت عائشة رضي الله عنها: استمعوا إلى هذا الوصف لما سئلت عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان قرآنا يمشي على الأرض. ما معنى كان قرآنا يمشي على الأرض؟ يعني أنه كان يتمثل القرآن في كل حياته، في كل شؤونه، في كل أموره، في كل تعاملاته. وهكذا ينبغي للمسلم أن يمتثل القرآن في حياته كلها. من الأمور المهمة أيها الأحبة في الله، وأختم بها حتى لا أطيل عليكم، لأن الإخوة تكلموا كثيرا في هذا الباب وأبدعوا، هو مسألة العناية باللغة العربية. يكفي اللغة العربية شرفا أنها لغة القرآن، لو لم يكن لها من شرف إلا أن القرآن نزل بها لكفى. ولذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: فإن اللغة العربية هي شعار الإسلام وأهله. هي شعار الإسلام وأهله. جعل اللغة العربية ميزة لأهل الإسلام. فينبغي أيها الأحبة في الله أن نعتني بتعلم اللغة العربية تحدثا وفهما وكتابة، وهذا ليس بالأمر العسير. فاللغة العربية لا شك أنها من أوسع اللغات، لكنها من أيسر اللغات. والكلمة الواحدة نفس حروفها قد يتغير فيها أو تتغير فيها حركة واحدة فينقلب معناها إلى معنى آخر. استمعنا إلى بعض كلمات الإخوة الكرام، غيروا في بعض كلماتهم حركة واحدة مع أن حروف الكلمة صحيحة تتغير معنى الكلمة. وهذا من جمال اللغة العربية وسعتها. فالكلمة الواحدة بنفس حروفها تعبر عن عدة معاني. فنقول مثلا وضوء ووضوء. لاحظتم الفرق؟ نقول وضوء بضم الواو ووضوء بفتح الواو، نفس الأحرف، لكننا غيرنا حركة حرف الواو. فما الفرق بينهما؟ الذي يجيب له جائزة من الوضوء هو آلة الطهارة. نعم. والوضوء هو غسل الوجه واليد والرجل ومسح الرأس. نعم. هذا الوضوء. والوضوء هو آلة الطهارة، ما يتوضأ به. نعم. إذا بالفتح وضوء هو ما يتوضأ به، الماء الذي يتوضأ به.
لذلك يقول أنس بن مالك لما نام عند النبي صلى الله عليه وسلم يقول استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم فأتيت له بوضوء، يعني بما يتوضأ به. أما الوضوء فهو نفس أفعال الوضوء، ومثلها السحور والسحور كذلك. السحور هو تناول الأكل، أكل السحور. أما السحور فهو أكلة السحر، ما يؤكل في السحر، الشيء ليس أعطوه جائزة. فإذا أيها الأحبة في الله، فإذا ينبغي أن نعتني باللغة العربية ونوليها اهتماما، وإن شاء الله يعني نتحدث مع المسؤولين في هذه المدرسة عن بعض الأفكار التي بإذن الله تعالى تساهم في نشر اللغة العربية وفي جعل أبناء ورواد هذه المدرسة يتحدثون بها، حتى عندما نزوركم في المرة القادمة إن شاء الله. إن شاء الله. سترحبون بنا مرة أخرى أو لا؟ مرارا وتكرار. حتى عندما نزوركم في المرة القادمة أنا وفضيلة الشيخ نجد أنكم لا تفهمون فقط العربية، إنما تتحدثون بها وتكتبون بها إن شاء الله. فاعتنوا بهذا الأمر واستشعروا يعني أهمية هذه اللغة العربية، وافخروا بأنها لغة الإسلام. البلاد الأخرى بعض أو كثير من البلاد الأخرى لا يغيرون لغتهم ولا يرغبون أن يتحدثون بأي لغة أخرى، إنما يريدون ممن يزورهم أو يذهب إليهم أن يتحدث بلغتهم، بالإنجليزية أو بالتركية أو بالفارسية أو غيرها. فلماذا نحن لا نعتز بلغتنا؟ لماذا لا نعتز بلغتنا؟ نجعلهم هم الذين يتعلمون لغتنا وهم الذين يجبرون أن يتحدثوا بلغتنا. أيها الأبناء الكرام، أيها الإخوة الفضلاء، أيها المشايخ، إذا فهم الإنسان اللغة العربية وأتقنها فإنه يتلذذ. تعرفون معنى يتلذذ؟ يتلذذ كما ذاك العسل. فإنه يتلذذ بكتاب الله عز وجل حين يسمع وحين يتلو، ويتلذذ أيضا بفهم أحكام الدين وأحكام الشريعة الإسلامية، ثم يبلغ ذلك بلغة القرآن. نسأل الله عز وجل أن يفهمنا وأن يعلمنا وأن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. ما أصبت فمن الله وحده، وما أخطأت فمن نفسي والشيطان. الله تعالى أعلى وأعلم وأجل وأكرم. صلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.